يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم يا رب يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق عذاب الحريق عذاب الحريق يا قهار يا ستار يا جبار يا أرحم الراحمين يا قهار يا ستار يا جبار يا أرحم الراحمين أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير على كل شيء قدير